السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم جايب لكم مقطع يا جماعة الخير، نبي نصور مقطع الآن مع الغناية. راح أسوي لكم مدلي حاليا، مدلي في اللوبي ببجي. يا سناني يا بابا سناني وديني عند الطبيب، ما عاد بدي شوكولاتة بس بدي أشرب الحب. السوسن خرت بسناني يا سناني يا بابا سناني وديني عند الطبيب، ما عاد بدي شوكولاتة بس بدي أشرب الحب. السوسن خرت بسناني ألوان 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 ألوان، أحمر أحمر أحمر، أنا في التوتي موجود، أخضر أخضر أخضر، أنا بالسعودية موجود. يا سناني ولما نستشهد بنروح الجنة، ولما نستشهد بنروح الجنة، ولا نقول علينا صغار نعيش صرنا كبار، من غير فلسطين شو يعني بوليس، ومن غير فلسطين شو يعني بوليس. من يسكن البحر مربع وحساس، سبونج بوب سكوير بيس، لونه اصفر مربع وحساس، سبونج بوب سكوير بيس. لو كنت تبحث عن بحار، سبونج بوب سكوير بيس. وليش بتكذب يا وليد؟ ما بتعرف انه حرام وعيب، مش مين الآلة والكذاب ما راح يبقى له اصحاب، ما راح يبقى له اصحاب. ومرة طلعنا ومشينا مشوار بسيارة قديمة، مرة طلعنا ومشينا مشوار بسيارة، احنا وماما وبابا رحنا فرحنا كثير ونينا وخالي عنده 7 أولاد، 7 أولاد 7 أولاد، خالد عنده 7 أولاد، 7 أولاد 7 أولاد، صحصيصان شو حلوين، بيقولوا حولهم مبسوطين، شربوا المي قالوا خي، شكروا ربهم حتى انهم نسيانين. وقال الأرنب لأمه اسمحي لي العب ماما، قالت له لا يا ماما يمكن يجيك الثعلب، يمكن يجيك الثعلب. هز الأرنب بكتافه وماشي مع كلمة أمه، وراح يتمشى بالبستان ويطبخ ورد ويشمه، وشافوا التال هجمالي راح يرقدوا بخوفان. يا سناني لا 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 لا. أبطال الجمهورية عدوا حدود العالمية، عن الفكرة مهنامية. نختم لقاءنا لهذا اليوم ونختم مقطعنا وميدلية. هذا الميدلي بتاعي تحت رعايتي أنا شخصيا، لحني وكلماتي. يلا يلا نوقف المقطع المسجلينه.